شا عندها ام حلومه؟ عندها ربي وعندها محمد رسول الله. يا بنيتي يلا معانا، وش تقولوا عليها؟ خدمنا معاكم واحد فينيغرات اليوم يا بنيتي، وش نقول لك عليها؟ ايا فنجان ماء، فنجان زيت، هيا هكا البنات، تقابلها ربع كاس تاع خل. شوفي يا بنيتي وصفه ما نقولكش عليها، زوج سنينات تاع توم وشوية معدنوس اللي تزيدها ذوق وبنه، وش نقول لك، وزيدي لها الحلاوة، مغرفه تاع عسل. ام حلومه لازم يكون العسل. هنا شوية فلفل اسود وشوية ملح، خلطي يا بنيتي. شوفي البنه كي تجربيها ادعي لي ربي. كي نقول لك خير من تاع برا، خير من تاع برا. ديري j'aime، ديري abonner، partagez الفيديو صحبتك وحبيبتك، وما تخليش الفيديو يحبس عندك. هيا حبيبتي تصومي بالصحة.